صباح الخير عليكم البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هانيه؟ كلشي مزيان؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نطيب معكم الخبز في النور فران ديال العافية، وتابعوا معنا الله يسهل عليكم. نقرصوا العجينة ونتواصلوا معاكم ان شاء الله. العجينة راه عجنتها معكم شحال من مرة، العجينة درتها معكم غير ديروا معكم الفران، نوريكم الطريقة ديال الفران ديال النور وصافي. هي العجينة ديالنا كنديروا ليها السميده ديال القمح. العجينة كنديروا الدقيق الفورس وكنديروا ديال القمح، وكنقرصوا بالدقيق ديال القمح. سمحوا لي كنشد التليفون كنصور وكنهضر معاكم، بنتي باقا ناعسه ليا، كاين اللي يشد ليا التليفون. المهم كيما درت ليكم قبلوا عليا، ما جاكم التصوير قبلوا عليه. الخبيزه ديالنا قرصناها. وها هي العجينة ديالنا. دابا نمشيو نشعلو الفران. يلا هيا بينا نشعلو الفران، نشعلو النور، طيبوا الخبزة البنات، وتابعوا معنا الله يسهل عليكم الله يحفظكم. كنهضر بشوية حيت الصباح البنات، دابا راه 7 ديال الصباح كنصور لكم هذا الفيديو باش ما نفيقش الناس. وحنا درنا العواد، درنا الكواغط اللي شدوا لينا العافية باش ما تطفاش. وتابعوا معنا الله يسهل عليكم، وشكرا لكم ومرحبا بكم عندنا والف مرحبا. ايوا ها حنا كنطيبو نحميو في الفران، وتابعوا معنا غادي نشطبوا معنا هاد البلاصة. نوردو هاد الشجيرات، هادي مطيشه البنات. هذه الفنفله التي نشوف واش تبان لكم. الفنفله هي دايرة الفنفله، شفتوها؟ هذه الميكات كنديروهم باش ما تحفرش لينا البلاصة فين كنخويو الماء. شتي علاش كنديرو هاد الميكات هنا، كنخويو عليهم الماء ما كيتحفرش البلاصة. هذه فنفله، هذه مندرينه ليمونه، هذه خروبه باقي صغيرة يلاه غرسناها، هذه حتى هي فلفله، هذه القرعة، هادو راه فلفلات كاملين. ايوا مع الصباح راه كتصبح الروينه البنات، كتصبح الشقة، صبحوا الناس يشقاو وصبحوا الصباح كلشي كيصبح، لازم كلشي كيشقى ضروري، هذه هي الدنيا. ايوا هو الفران ديالنا كيسخن، وتابعوا معنا تيسخن ان شاء الله. شوفوا الخبز كيفاش كيجي الفران ديالي النور كيجي يا سلام. شوفوا البنات البلاصة ملي كتكون نقية شحال كتكون زوينة، شفتوها البلاصة النقية كتكون زوينة، كتعشق تجلسي فيها. والتراب ملي كيطرش بالماء كيجي ريحته زوينة، تشم واحد الريحة منه واعرة. النعناع، نعناع لالا لالا نعم سيدي، ديروا منه شي براد ديال اتاي دايزو الكلام. والله الا عاق قصو غير بيديا الريحة ديالو كتشهي. كورجيتها البنات، شفتوها حيدنا منها تبارك الله شحال دارت، تبارك الله دايرة بزاف، كتخرج بزاف البنات، وكتخرج هي بالزربه، غير كتنبت كتخرج بالزربه في البلاصة، كتخرج كورجيتها. ايوا اللويزه ها هي، درنا اللويزه. ايوا هادشي اللي كاين، هذه هي الجريدة ديالي، وقبلوا عليا كما انا. الله يسهل عليكم ويحفظكم، وشكرا لكم بزاف. نديرو الدنجال، نديرو الزعلوك في الفران، نديرو الزعلوك يطيب في الفران ديالي النور. دنجال، بصله، فلفله، نحو البصله طيب، بسم الله. وكنلوحو الدنجال. لالا نعم سيدي، هادو كنديروهم غير جنب الفران، جنب الباب ديال الفران كيطيبوا حيت صغار. ايوا ها هو الخبز ديالنا، تابعوا معنا نستفوا الخبز في الطاوه ديالنا ونرجعوا معاكم. وها هما الخبيزات ديالنا استفناهم، وتابعوا معنا الطيطيب. ها هو رطبنا ليه حتى هو حوايجو، رطبنا ليه حوايجو باش ما يتحرقوش ليه حتى هو مسكين. بسم الله. نجيبو فرشيطه، فرشيطه خشبيه، نثقبوه باش ما يتنفخش في الفران. علمناهم. وها هو قمطناه، غطيناه باش يطيب. ضروري كنغطيوه باش ما يخرجش النفس، باش ما يخرجش داك الصهد. داك الصهد هو اللي كيطيب الخبز. ايوا اجيو نشوفوا الخبز ديالنا، غنوريه لكم كيما جا تحرق، نوريه لكم ما طيبش، نوريه لكم كيما جا، نوريه لكم. بسم الله. يس جا هو هذاك، جا الخبز يا سلام. بلاتي نزكي الطاوه باش ما تطيحش ليا ونجبد معكم الخبز. صافي دابا زكيتها. وها هو الخبز ديالنا البنات، شفتو كي جا واعر. بسم الله. بغيت نقطع معكم واحد شوية باش تشوفوه كي كيجي من الداخل. العجينة البنات الا بغيتوها تصدق ليكم تعجنوها وتخليوها حتى تخمر في القصعه، هذا باش تقرصوها. شفتو كي جا من الداخل. وها هو الزعلوك ديالنا طيبناه في الفران، طيبنا الزعلوك، فلفله، البصله، فنجال. ايوا وهذا هو الفيديو ديالنا العزازات الغاليات، هذا هو الخبز ديالنا. والله يحفظكم وينصركم يا ربي. ايوا بسلامة عليكم، هذا هو الفيديو ديالنا، الى فيديو مقبل ان شاء الله. بسلامة عليكم والله يسهل عليكم وشكرا لكم. بسلامة عليكم العزازات.